كل الشغل اللي احنا بنعمله دلوقتي هنحتاجه ان شاء الله في الايام اللي جاية في دروس تركيب الالوان اللي هنعملها مع بعض. يعني مش عايز حد يستهين بالدرس ده، لان هو اهم درس لازم نعرفه قبل ما نشتغل في تركيب الالوان. السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن موضوع مهم جدا لأي حد مهتم بمجال الفنون والأعمال اليدوية. هنتكلم عن نظرية الألوان وازاي نستفيد منها في تركيب أو مزج الألوان بكل درجاتها، وهنشوف ازاي اننا مش محتاجين نشتري كل درجات الألوان، واننا نقدر نعمل اي درجات ألوان من الألوان اللي محتاجينها بنفسنا، وباستخدام 3 درجات من الألوان فقط، وهي الألوان اللي بنسميها الألوان الأساسية: الأصفر والأحمر والأزرق. وكل ده هنتعرف عليه مع بعض بالتفصيل في شرح النهاردة. الفيديو بتاعنا النهاردة هيكون مجرد بداية للتعرف على عالم الألوان، ومش هنتكلم كلام أكاديمي خالص، لكن هنتكلم بأسلوب بسيط وسهل عشان أي حد بيتابعنا يقدر يستوعب الموضوع بسهولة وبدون تعقيد، زي ما احنا متعودين مع بعض في كل الشروحات بتاعتنا. البداية هتكون مع دايرة الألوان أو عجلة الألوان أو الكالر ويل زي ما بيطلق عليها، ودي بتكون عبارة عن 12 لون زي ما احنا شايفين، وهنتعرف عليهم دلوقتي. بس أول حاجة وأهم حاجة لازم نعرفها إن الألوان الأساسية بنشتريها زي ما هي جاهزة، وما ينفعش نعملها أو نركبها بنفسنا أبدا من أي درجات ألوان تانية. والألوان الأساسية عبارة عن 3 ألوان، هي اللون الأصفر واللون الأزرق واللون الأحمر، زي ما احنا شايفين على دايرة الألوان أو على عجلة الألوان اللي قدامنا. الأصفر والأزرق والأحمر دول ال3 ألوان الأساسية اللي بنكون منهم أي ألوان تانية أو أي درجات ألوان تانية. يا ريت كل واحد يجيب ورقة بيضة ويرسم عليها دايرة كبيرة متقسمة ل 12 جزء زي الورقة دي بالظبط، عشان هنعمل عليها الشرح بتاعنا أو التدريب بتاعنا مع بعض، لأن الشرح بتاعنا هنعمل بيه نفس دايرة الألوان دي، بس هنعملها بنفسنا على الورقة دي. الألوان اللي هنستخدمها النهاردة في الشرح بتاعنا هي الألوان المائية. والألوان المائية أنا كنت عملت شرح سابق على القناة لطريقة عملها، وهسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف تحت الفيديو عشان أي حد يقدر يرجع له بسهولة. لكن النهاردة هنستغل الفرصة ونعمل الألوان المائية برضو مع بعض، بس بشكل سريع جدا بأحد الطرق اللي اشتغلنا بيها في الفيديو السابق، اللي هو الخاص بطريقة عمل الألوان المائية زي ما قلت. هنحتاج الجلو العادي بتاع المدارس اللي بتباع في المكتبات. الطريقة دي هي أسهل طريقة لعمل الألوان المائية. وهنستخدم كمان مركزات الألوان ونرجها قبل الاستخدام كويس. زي ما قلت هنعمل بس ال3 ألوان الأساسية. وكده بقى عندنا ال3 ألوان الأساسية عملناها بالألوان المائية اللي هنشتغل بيها زي ما قلت. وأي حد يلاقي إن الألوان بالنسبة له قوامها تقيل ممكن يخففها بإنه يضيف لها شوية مية عادي. في البداية هنختار أي خانة من الخانات الفاضية دي، وهنلونها بأول لون من الألوان الأساسية، وليكن مثلا لون أصفر نبدأ بيه. أهم حاجة إن احنا ما نخافش خالص واحنا بنلون، احنا كلنا بنجرب وبنتعلم مع بعض. كده احنا لونا أول لون من الألوان الأساسية اللي هو اللون الأصفر. دي مية عشان ننضف فيها الفرشة بتاعتنا. هنسيب 3 خانات، وهنلون الخانة اللي بعدهم الخانة الرابعة باللون الأساسي التاني اللي عندنا النهاردة، وهو اللون الأزرق. زي ما قلت محدش يخاف خالص وهو بيلون، احنا بنتعلم مش بنرسم لوحة فنية. يعني حتى لو غلطنا مفيش مشكلة أبدا، اللي يغلط يعالج الغلطة بتاعته ويكمل عادي. وكده نكون ملينا اللون الأساسي التاني اللي هو الأزرق، متبقي لنا اللون التالت وهو اللون الأحمر، هنعمله دلوقتي مع بعض. برضه هنسيب 3 خانات، وفي الخانة الرابعة
هنلون اللون الأحمر بتاعها. كده احنا لوننا الثلاث ألوان الأساسية، الأصفر والأزرق والأحمر. ودلوقتي هنبدأ نخلط أو نمزج الألوان الأساسية مع بعض بكميات متساوية عشان نركب منهم درجات ألوان تانية بنسميها الألوان الفرعية. وأول نوع من الألوان الفرعية اللي هنشتغله دلوقتي هو الألوان الفرعية الثانوية، ودي اللي بتنتج من خلط أي لونين أساسيين مع بعض. لما نخلط اللون الأصفر مع اللون الأزرق بكميات متساوية مع بعض هيدينا أول لون فرعي ثانوي وهو اللون الأخضر. زي ما احنا شايفين لما خلطنا اللونين مع بعض اللي هو الأصفر والأزرق ادونا اللون الأخضر الصريح. أرجو إنه يكون واضح في التصوير. هو ممكن ما يبانش على الباليتة كويس، لكن هيبان لما نلونه دلوقتي على عجلة الألوان بتاعتنا. طالما اشتغلنا أصفر وأزرق هنحط اللون بتاعنا في الخانة اللي في الوسط بينهم بالظبط، مش هنا ولا هنا، لأن دول ليهم ألوان تانية. هنحطه في الخانة الفاضية اللي في الوسط بالظبط. ده اللون الأخضر اللي طلع معانا، أعتقد كده واضح أكتر من الباليت. واللون الأخضر الصريح. دلوقتي هنبدأ في خلط اللون الفرعي الثانوي التاني معانا وهو اللون الأورنج أو البرتقالي. ده اللي نحصل عليه من خلط اللون الأصفر مع اللون الأحمر. ونخلطهم مع بعض كويس هيدونا اللون الأورنج دلوقتي. وبرضه هنروح على عجلة الألوان وهنرسم اللون الأورنج في المنتصف بالظبط بين اللون الأصفر واللون الأحمر. دلوقتي هنكرر نفس العملية تاني لكن بين اللون الأزرق واللون الأحمر عشان نحصل على اللون البنفسجي. هنقلب اللونين مع بعض هيدونا اللون البنفسجي. برضه هنلون بيه على عجلة الألوان بتاعتنا. ربما الألوان طبعا ما تكونش واضحة كويس بسبب الإضاءة، لكن لما تجربوا بنفسكم في الورق اللي عندكم اللي هتشتغلوا عليه هتلاقوا النتيجة اللي بنقول عليها وهتكون أوضح. يعني ده اللون بنفسجي دلوقتي هو بين الأزرق وبين الأحمر. وبكده نكون ركبنا أول 3 ألوان فرعية، وهي الألوان الفرعية الثانوية الأخضر والأورنج والبنفسجي زي ما احنا شايفين على عجلة الألوان بتاعتنا. الخطوة اللي هنعملها دلوقتي وهي الخطوة الأخيرة في الشرح بتاعنا النهاردة هي تركيب أو تكوين النوع الثاني من الألوان الفرعية واللي بنسميه الألوان الفرعية الثلاثية. احنا لما خلطنا الألوان الأساسية مع بعض طلع لنا أو حصلنا على ألوان فرعية ثانوية اللي هي الأخضر والأورنج والبنفسجي. لكن لو خلطنا لون أساسي مع لون فرعي ثانوي من اللي طلع معانا دلوقتي هينتج لنا نوع جديد من الألوان الفرعية اسمه الألوان الفرعية الثلاثية أو الألوان المجاورة للألوان الثنائية أو الألوان الفرعية من الدرجة الثانية. كلها طبعا مصطلحات لنفس الاسم. وهنشوف دلوقتي مع بعض درجات الألوان الفرعية الثلاثية هيكون شكلها ايه. دلوقتي احنا هنقسم الألوان الفرعية الثانوية اللي عملناها 3 ألوان الأخضر والأورنج والبنفسجي. هنقسم كل لون منهم على 2 عشان نعرف نشتغل عليهم ونطلع منهم الألوان الفرعية الثلاثية زي ما قلنا وزي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. أول حاجة هنعملها دلوقتي هنخلط اللون الأصفر كلون أساسي مع اللون الأورنج كلون فرعي ثانوي مشتق منه عشان نحصل
على اللون الفرعي الثلاثي اللي هو اللون الأورنج المائل للأصفر، أو بيسموه اللون الأورنج المصفر. زي ما احنا شايفين لما أضفنا اللون الأصفر على اللون الأورنج، اللون الأورنج بقى مائل للإصفرار، عشان كده بنسميه لون أورنج مصفر، يعني غالب عليه اللون الأصفر. طبعا واضح الفرق بين الاتنين، ده الأورنج الأساسي وده الأورنج المصفر. وهنلونه على عجلة الألوان بتاعتنا برضو. هيكون هنا بين الأصفر كلون أساسي وبين الأورنج كلون فرعي ثانوي. ده اللون بتاعنا زي ما احنا شايفين، ده اللون الأصفر، ده اللون الأورنج، وده اللون الأورنج المصفر الناتج عن خلطهم مع بعض. ودلوقتي هنخلط اللون الأحمر الأساسي مع اللون الأورنج عشان نحصل على لون أورنج محمر. ده الأورنج المصفر وده الأورنج المحمر اللي هنلونه دلوقتي على عجلة الألوان بتاعتنا عشان نشوفه كمان شكله ايه. طبعا زي ما احنا شايفين هو أورنج بس غالب عليه اللون الأحمر. كده عندنا لون أصفر أساسي ولون أحمر أساسي. نراجع مع بعض عشان نفتكر كويس. لون أصفر أساسي ولون أحمر أساسي لما خلطناهم مع بعض في البداية خالص ادونا اللون الأورنج اللي هو قلنا عليه ده اسمه اللون الفرعي الثانوي. ولما خلطنا اللون الأساسي مع اللون الفرعي الثانوي ادانا لون فرعي ثلاثي اللي هو الأورنج المصفر. وبرضو لما خلطنا اللون الأساسي الأحمر مع اللون الأورنج اللي هو الفرعي الثانوي ادونا درجة تانية اللي هي اللون الفرعي الثلاثي اللي هو الأورنج المحمر. احنا بنراجع مع بعض بس عشان نتذكر وما ننساش. نفس اللي عملناه في اللون الأورنج هنعمله دلوقتي مع اللون الأخضر، وبعد كده هنعمله في اللون البنفسجي عشان نحصل على باقي درجات الألوان الفرعية الثلاثية كلها. هنبدأ بخلط اللون الأخضر مع اللون الأصفر عشان نحصل على لون أخضر مصفر. ده اللون الأخضر المصفر ونشتغل بيه على عجلة الألوان. كل الشغل اللي احنا بنعمله دلوقتي هنحتاجه إن شاء الله في الأيام اللي جاية في دروس تركيب الألوان اللي هنعملها مع بعض. يعني مش عايز حد يستهين بالدرس ده، لأن هو أهم درس لازم نعرفه قبل ما نشتغل في تركيب الألوان. وده اللون بتاعنا، ده الأخضر المصفر زي ما احنا شايفين. ودلوقتي هنخلط اللون الأخضر مع اللون الأزرق عشان نحصل على اللون الأخضر المزرق. احتمال طبعا الإضاءة بتاعت التصوير ما تكونش مبينة بالنسبة لكم لدرجات الألوان، لكن الحقيقة درجات الألوان اللي بتطلع من الخلط درجات في منتهى الجمال. يعني عشان كده عايزكم تجربوها بنفسكم عشان تشوفوها بالعين المجردة مش بالفيديو. ده اللون الأخضر المزرق يعني المايل للأزرق. كده متبقي لينا عشان نكمل دايرة الألوان أو عجلة الألوان بتاعتنا لونين اتنين بس. طبعا دول هينتجوا من خلط اللون البنفسجي مرة مع اللون الأحمر ومرة مع اللون الأزرق زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. المفروض ان احنا نكون حفظنا دلوقتي ايه درجة اللون اللي هتطلع معانا. ده لون بنفسجي محمر او مايل للاحمرار. ده درجة اللون زي ما احنا شايفين. ودلوقتي هنعمل اخر لون معانا على عجلة الالوان بتاعتنا، اللون البنفسجي المزرق او المايل للزرقان. وبنفس الطريقة نقدر نحصل على درجات لونية لا نهائية
عن طريق مزج الالوان زي ما شفنا مع بعض. يا ريت تجربوا بنفسكم زي ما قلت في بداية الفيديو، لان الموضوع هيفرق معاكم كتير جدا لما تشتغلوا بايديكم. وافضل شيء تستخدموه كمعيار في مزج الالوان هو السرنجات الطبية اللي انا استخدمتها في شرح النهاردة. ان شاء الله الايام اللي جاية هنكمل في فيديوهات شرح نظرية الالوان، وهنكمل كمان في تركيب ومزج الالوان بالدرجات اللونية اللي ناس كتير بتسأل عنها. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. وزي ما بقول دايما، اللي عجبه الشرح او شايف انه استفاد منه ولو بمعلومة، يا ريت يدعم القناة ويعمل لايك وشير للفيديو على وسائل التواصل الاجتماعي. واللي مش مشترك معانا في القناة يا ريت يعمل اشتراك ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد باستمرار. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. في امان الله.